أهلا وسهلا ومرحبا بمستمعين ومتابعين قناتي على اليوتيوب توانسة بك محمد رلي. البودكاست نتاع اليوم لأول مرة في تاريخ تونس باش يتعدى، وأنا فرحان برشا اللي استدعيت زين العابدين بن علي باش يلخص لنا إن شاء الله اللي صار في تونس الكل. لك الكلمة سيد الرئيس. فهمتكم وفهمت الكل. حزني وألمي كبيران، لأني مضيت أكثر من 50 سنة من عمري في خدمة تونس. أولادنا اليوم في الدار، وهذا حرام وعيب، وأسفي كبير، أسفي كبير وكبير جدا، باش نقوم بتخفيض في أسعار المواد والمرافق الأساسية، السكر، الحليب، الخبز. الحرية الكاملة للإعلام بكل وسائله، وعدم غلق مواقع الانترنت، ورفض أي شكل من أشكال الرقابة عليها. وغلطوني أحيانا بحجم الحقائق، وسيحاسبون. نعم سيحاسبون. تونس بلادنا الكل، بلاد كل التوانسة، تونس نحبوها وكل شعبها يحبها ويلزم نصونوها، فلتبقى إرادة شعبها بين أيديها. تونس لنا جميعا، فلنحافظ عليها جميعا، ومستقبلها بين أيدينا. عاشت تونس، عاش شعبها، عاشت الجمهورية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.